تقل السهول في شبه جزيرة العرب وتمتد على السواحل وتنقسم إلى ألف السهول الساحلية الغربية تطل على البحر الأحمر وتمتد من خليج العقبة شمالا حتى خليج عدن جنوبا وهي سهول ضيقة لقرب الجبال من البحر الأحمر تغطيها الرمال والحصى وتعرف بسهول تهامة با السهول الساحلية الشرقية تطل على الخليج العربي وبحر عمان وتمتد من الكويت شمالا إلى رأس الحد في عمان جنوبا وتنقسم إلى سهول الأحساء وهي سهول الشمالية وأراضيها خصبة واسعة تتخللها بعض السباخ الملحية وتختزن كميات كبيرة من المياه الجوفية سهل الباطنة هي السهول الشرقية الواقعة على ساحل بحر عمان وأراضيها منخفضة جيم السهول الساحلية الجنوبية تقع على سواحل بحر العرب وخليج عدن وهي سهول منخفضة وضيقة تتسع كلما اتجهنا شرقا تهامة هي سهل ساحلي ضيق يحاذي ساحل البحر الأحمر في الجزيرة العربية وهو يفصل بين البحر الأحمر في الغرب وجبال السروات في الشرق ويمتد من خليج العقبة شمالا حتى خليج عدن جنوبا ويقع ضمن حدود المملكة العربية السعودية واليمن يقسم هذا السهل إلى ثلاث مناطق رئيسية هي تهامة الحجاز في الشمال بمحاذاة جبال الحجاز وتهامة عسير يقع أغلبه ضمن منطقة جازان في الوسط بمحاذاة جبال السروات وتهامة اليمن ضمن حدود الجمهورية اليمنية اشتركوا في القناة